السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم غنتكلموا على المجلس البلدي لمدينة سيدي بنور، وهنيئا للحسن النووي وهنيئا للأعضاء اللي شكلوا المكتب، وعلى راسهم دريس بن حمادي الممثل ديال الفقراء والضعفاء. الحمد لله، الإنسان غير الصبر وراه كيوصل. المهم هنيئا على المرتبة السي دريس بن حمادي، نتمنوا ان شاء الله تبذل واحد المجهودات كبيرة من اجل الفقراء ومن اجل الناس الضعفاء، باش تقدروا ان شاء الله تجلبوا لهم بعض المشاريع وبعض المبادرات وهذه باش تمدوا اليد المساعدة ديال الساكنة سيدي بنور. نتمنوا حسن النووي يكون فيها خير على مدينة سيدي بنور وعلى ساكنة سيدي بنور ان شاء الله. المهم خوتي الاعضاء، انا اللي بغيت نوصيكم بدلوا واحد المجهود كبير باش تضمنوا المكانة ديالكم ان شاء الله في الاستحقاقات الجاية، وبعض المبرغزين وبعض الناس اللي كيديروا العصا في الرويضه وباغيين غير الكبيرة ديالهم هما. الحمد لله الساكنة راه بدات كتعيق به، الاعضاء المنتخبين وهادي كلشي الناس ولات بدات كتعيق به. هاد السيد ما كيبغيش الخير لمدينة سيدي بنور، كيبغي راسو فقط. راه غير الحلقة خوتي وشبعان هضره وهادي هادشي اللي فيه. راه حنا لاحظناه وراه عشنا مع واحد المرحلة طويلة باش هاد السيد يقدر يدير شي حاجة، راه والو، راه عامر غير هضره صافي. ها كيقصف في الناس، كيعرف الناس، لا اله الا الله محمد رسول الله. ومبغاش يحشم هاد السيد باز، الله يتباز بالله، والله يصاوب والله يدير الخير اخوتي. ونتمنوا ان شاء الله حسن النووي والاعضاء اللي حايطين بها يبدوا واحد المجهودات كبيرة باش يرضيو الساكنة، ويكون واحد النشاط جد رائع في هاد الايام اللي باقا لهاد الولاية. وتبارك الله عليكم، نتمنى لكم الخير جميعا.